يلا واقفة، خل اخذ الصورة. شلون اوقف؟ هاي حلو. لازم اشيل الحجاب كله؟ راقبين. زين، كم يوم وتنتهي تخلص الصور؟ 3 ايام وتخلص الصور. ها لازم 3 ايام واجي اخذهم. لا تجي انت، انا اجيب لك اياها للبيت واخذ الصور خاصة. تجي تزورني للبيت؟ ايه، حتى اشوف جسمي شلون حلو. تمام. تمام. يلا العاد انتظرك 3 ايام. 3 ايام وانا اجيك. قبلك يومين. احاول. يومين وتعال. تمام، انا احاول يومين واجيب لك الصور واجي اخذ الصور للبيت خاصة. راح اشوف شغلات كلش حلوة. هو انا ليش اريد اشوف كل شيء؟ كل شيء راح اشوف حلو. كل شيء مبين حلو. حلو؟ اكيد. يلا مع.